يلا نشوف الطريقة مع بعض. هو ده ربع كيلو من السمسم. لازم تهدوا النار عشان ما يتلسعش لسوع منك. ما تحطيش اي زيت خالص لان هو فيه زيت اصلا، هو محافظ على نفسه اساسا من غير اي حاجه بتضيفيها. انا بسيب السمسم الابيض ده ياخد بس لون بس، واقل من اللون كمان، يعني يا دوب اطلع الرطوبه منه بس عشان تبقى ريحته كويسه جدا. معايا نوع من السمسم الابيض واللي متحمر. هي لازم الطحينه تجيبي لها سمسم ابيض يبقوا الاتنين متحمرين عشان يدي طعم كويس جدا للطحينه. بقلبهم برضو كويس بالشكل ده لحد ما يسخنوا الرطوبه تطلع منه خالص، لحد ما تشم الريحه بتاعته اساسا تعرفوا ان كده خلاص اتحمر. استمر كده في التقليب لمده دقيقه، ايدك ما تسيبوش خالص عشان ما يلسوعش في قاع الطاسه من تحت. تقليب على طول مستمر بالشكل ده. ثالث نوع بضيفه والنوع الاخير اللي هو السوداني المتحمر بالشكل ده، هياخد برضو تحميره معاهم. الاساس خالص في التحميره ديت بتديها طعم جميل جدا وريحه عاليه جدا. فمش استهوني بالتقليبه التحمير ده عشان في النهايه تلاقي ريحه جميله وطعم جميل جدا. استمري في التقليب على طول ما تسيبوش خالص. وكده بقى تمام معانا كويس جدا. وبنزله في الطبق ده علشان اللي تحت في القاع ما يتلسوعش بالشكل ده. وكده باخده على المطحنه بنعمه خالص، ما سيبوش فيه حبات خالص، وبرجع لكم تاني بالشكل ده كده تكون ناشفه جدا كويس. بحط من الكميه دي كده بالشكل ده اهو، ما تملهاش عشان تعرف تنعمه كويس. النبي بيبقى ناعم كويس جدا مفيهوش اي حبوبات خالص. وكده بطحنه بالشكل ده بالشكل ده كده حطها ناعم بالشكل ده كده اهو. اتفضل كويس كده اهو. كده نعمته معايا بالشكل ده كده اللي انتم شايفينه بالشكل ده. معايا كوبايه من الزيت اهي بالشكل ده. بدي شفشق الخلاط بالشكل ده كده. بنزل بالكميه دي اول حاجه خالص هو الزيت عشان يسهل في الطحن. بنزل بقى بالكميه، هي كميه صغيره فهنزل بقى كلها. لو كميه اكبر هنزل بنص الكميه والنص التاني بعدها. بتلاقي كميه صغيره مش هتبقى تقيله يعني على الشفشق، فهنزل بقى كلها بالشكل ده كده. طحنتها في شفشق الخلاط بالشكل ده. هو انا مش ضيف دقيق خالص، انا عاملاها بسمسم ابيض وسمسم متحمص وسوداني بس، ما ضفتش اي مكونات تانية خالص. ده افضل طبعا من بتاعه المحلات بكتير جدا، ان ما تعرفيش هما جايبين مكوناتها منين اصلا نضيف او لا. وغير كده بيزودوها دقيق عشان توزن في الميزان. كده دي الطحينه البيت اهي، شكلها جميل جدا، طعمها جميل جدا، وريحتها جميله. بسم الله تبارك الله. وبكده نهايه الفيديو معاكم. اذا عجبكم الطحينه ديت فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ودي الطحينه البيتي اللي انتم شايفينها بالشكل ده. طحينه صحيه جدا وطبيعيه، مكونات من البيت، عاملاها على ايدك وانت مطمنه، ما تفضش فيها دقيق.
انت ما شايفاها بالشكل ده. طبعا الدقيق بيوزن في الميزان، فبالتالي اقلها كميه بتوزن معاكي، فبالتالي لما تعمليه في بيتك بتعملها تطبيقات جدا وصحيه زي ما انت ما شايفه، تعملها على ايدك وانت مطمنه. يلا نشوف الطريقه مع بعض.